جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. واتبع سبيل من أناب إلي. لا إله إلا الله. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها اقرأ يا رب وارتقي فإن منزلتك عند آخر الآية. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها لا إله إلا الله. إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها إن الله لطيف خبير. سبحانه. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. الله كان من الأولاد حتى كان من الأولاد حتى الأولاد كانوا يذكرون. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف
مولانا آمين. لا إله إلا الله. إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا الله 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 الله. إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك صوت الحبيب. يا سيدي. إن الأصوات لصوت الحميد نرجع له شوي. الجمال يوم نرجع شوي. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه أنا ما رحت الشغل ثاني يوم. أنا مش عارف أنت مش بتبدأني. كنا مفكرين فاتت. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا سلام. رحت عليكم مولانا. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور قال عذاب الغيوب قال عذاب الغيوب نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن صح يا مولانا هو قاعد قاعد يا مولانا قاعد قاعد نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ الله عليك الله عليك يا مولانا الله عليك واصلح حالك ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن شوفوا بالتالي انا غادي نكون عن سير ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن لا إله إلا الله الحمد لله قل الحمد لله الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. يا رب. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس إن الله سميع بصير. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. الله يا رب يا الله. إن وعد الله حق
ويعلم ما في الأرحام إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همنا وحزننا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار اللهم إنا نستعين بك فأعنا ونستهديك فاهدنا ونسترضيك فارض عنا ونستنصرك فانصرنا ونقف على بابك فلا تطردنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم أكرم نزلهم أوسع مدخلهم كافي الأرض عن جنبيهم اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم آمين يا رب. وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم آمين يا رب. اللهم اجعل القرآن لهم في القبر مؤنسا آمين يا رب. وعلى الصراط نورا آمين. ومن النار سترا وحجابا آمين يا رب. اللهم يمن كتابهم آمين. ويسر حسابهم آمين. وثقل موازينهم آمين. وارفع درجاتهم آمين يا رب. واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم آمين. واجعل الفردوس الأعلى مثواهم آمين يا رب. اللهم اجعل المسك ترابهم آمين. والزعفران فراشهم آمين يا رب. والحرير لباسهم آمين يا رب. اللهم وسع لهم في قبورهم آمين يا رب. اللهم أنزل على قبورهم الضياء آمين يا رب. آمين. آمين. والبهجة